ستي، انت ليش عم تضبي لي اغراضي بقلب السرة؟ لازم تروحي بقى، خلصتي شغلك. بس انتو لا تجربي تحكي منوب، فهمتي؟ يلي بيخلص دوره عنا بيمشي. أنا رتبت كل الأمور، روحي بكرة. انتي خلص دورك عندي، رح يبلش دور غيرك هلأ. اعملي اللي بدي إياه وبس، لا تجربي تعارضيني أبداً.